السلام عليكم. معكم أيوب، وهذا أول فيديو غادي نديرو بالعربية جيست بور فو، وغادي يكون فيه انفينكس هوت 5 كيف ما الكثير منكم طلبوا مني. بقوا معايا. السلام عليكم من جديد، والهاتف اللي عندنا اليوم هو انفينكس هوت 5، وغادي نشوفوا المميزات ديالو في هذا الفيديو. عندنا هنايا ديراكس ستيريو سيراوندين، يعني صوت ثلاثي الابعاد، غادي يكون محيط بك حيتاش فيه دو با في هذا التليفون. عندنا 16 جيجا في ستوكاج، 2 جيجا في الرام. عندنا فينجر برينت سكانر، عندنا 8 ميجا بكسل في لاغيير و 5 ميجا بكسل فرونتال. عندنا 4000 ملي امبير اور في لا باتري، وعندنا 5.5 اتش دي اي بي اس ديسبلاي، وعندنا ان بروسيسور كواد كور كادونسي ا 1.3 جيجا هرتز اللي ماشي شي حاجه في هذا الوقت. وعندنا اكس او اس في سيستم في واجهة المستخدم كيف ما كيقولوا. بون، غادي ننتقلوا للهاتف دابا. انفينكس هوت 5، هذا الهاتف اللي من عند الشركه ديال انفينكس بيان سور. عندنا فيه سكانر، فينجر برينت سكانر كيف ما قلت، كاميرا ديال 8 ميجا بكسل وان فلاش. عندنا هنايا اللوغو ديال انفينكس، وهنا اللوغو ديال لا سيري هوت. لاغيير بلاستيك وما فيش جناب تا هما بلاستيك. تحت من هاد الغطاء اللي غادي نفتح دابا عندنا لا باتري اللي ديجا مغطيه بهاد جو سي با كوا 4000 ملي امبير. و البلاصه ديال لا كارت ميموار ايسي، عندنا بلاصه لا سيم 2 و بلاصه لا سيم 1. ننتقلوا الهاتف اللي كيف ما كتشوفوا عنده ليكرون مزيانه، لي كولور حتى هو مزيانين، جوست حيتاش ليكليراج ناقص، داكشي ما كيبانش داكشي مزيان. غادي نحاولوا ندخلوا، غادي نجربوا. اول حاجه هي الفينجر برينت سكانر اللي كيف ما كتشوفوا كيخدم مزيان تريليت كشي وهذاك. وغادي نحاولوا نشوفوا باش كيتميز هاد الهاتف. غادي نحاولوا نمشيو لاول حاجه لي بارامتر ابروبو التليفون. غادي نلقاو الاسم ديال الهاتف انفينكس هوت 5، بوي النيميرو دي موديل، بوي عندنا الاندرويد. عندنا الاندرويد هي 7.0. مالوغوزمون ما كايناش ميزاجور غير اوريو، كاينه غير 7. ديرني نيفو دو كوريكتيف سيكوريتي هو 5 ماي 2018. بون مقبول في هذا الوقت، قبول. دو بلوس عندنا هنايا دي زابليكاسيون متعلقين باكس او اس كيف ما كتشوفوا. عندنا الانرجي، جيستيون دينرجي، بوغ يعني تشوفوا شحال باقي لكم ديال الوقت في لا باتري وداكشي. المهم عندنا هنايا بورسونتاج، طومبيراتور ديال لا باتري، وكاع داكشي اللي غادي يهم متعلق بلا باتري. عندنا هنايا لو غيد، الميتيو، اكس اكاونت. هنا اكس هايد، هاد لابليكاسيون اللي تقدر تدخل ليها باغ فينجر برينت سكانر ولا باغ الكود اللي تكون داير، كتمكنك انك تخزن دي نيميرو تليفون، دي فوتو، دي فيديو، دي فوكو، دي زابليكاسيون، و ميم دي بارامتر. هاد لي بارامتر ديال لابليكاسيون. هاد لابليكاسيون علاش جاتني انا مزيانه، حيتاش ديجا كاينه في التليفون، يعني صحاب انفينكس اللي مديرينها ديجا في التليفون، ولا تمكنك من تحصل على واحد البيرفورمانس حسن، ماشي بحال دي زابليكاسيون كتعاود تيليشارجيهم انت من عاود جديد. من غير هادشي عندنا الاكس ماناجر، هذا هو اللي غادي يحاول يليبري لك لا رام. المهم باغ اكزومبل هنايا لا رام، غادي نشوف واش غادي يدير. المهم الطا اوبتيمال ديال لا رام كيحاول. المهم راه هادشي معروف. نيطواياج التليفون كيشوف لي دوسيي، لي فيشي اللي ما كتخدمش بهم في التليفون، داكشي اللي زايد، الكاش ديال لي زابليكاسيون كيحاول يمسحها، كيحاول يديتيكتا اول حاجه، غادي باش كيحاول يمسحها. باغ اكزومبل عندنا هنايا 320 كيلو بايت في لاكاش،
حتىش غير مؤخرا فين درت ليبراسيون ديال درت نيطواياج التليفون، كدير افاسي وصافي. المهم يعني كتعاونك بزاف انك تبقى تقلب وسط لي فيشي ديال التليفون وتبقى تقلب حاجه بحاجه على شنو خاصك تحيد. هنا جيستيون دو لا باز دو لا بوند باسونت، انا كتحدد شحال ديال الكونيكسيون عندك وتقول لي مثلا دير لي لا ليميت، دير لي شحال خاصني نخدم وشحال خاصك تنقص، وهكا التليفون كيبقى يراقب لك الاستهلاك ديال الكونيكسيون ديالك، وفي نفس الوقت كيعلمك الا قربتي تقاديها ولا شي حاجه. المهم انا كتبان لي هذه حاجه مفيده في التليفون. كيف ما قلنا فيه 2 جيجا بايت في الرام، 2 جيجا اوكتي في الرام، حاجه مزيانه. عندنا لي زابليكاسيون جوجل ديجا كاينين بحال كروم، درايف، ديو، جيماي، جوجل. المهم جوجل هذاك ديما كيكون جوجل فوتو، مابس، بلاي ميوزيك، ريشيرش ويوتيوب. الريزوليسيون ديال هذا التليفون هي 720 فوا 1280 بيكسل اللي كتعطينا دونسيتي ديال لي كولور 2.64. هادو دي ستاتستيك ماشي شي حاجه اللي ما غتفهمش الاكثر منكم، ولكن مزيان الواحد يعرف بحال هادشي. البروسيسور كيف ما قلت عندنا ميدياتك MT 6580 و كادونسي 1.3 جيجا هرتز اللي ماشي شي حاجه. لا رام كاينه، مي البروسيسور عيان ما غادي نورمالمون دابا كيبان لكم راه خدام بسلاسه، مي غير غتخدم واحد النومبر ديال لي زابليكاسيون غادي يبدا يلاغي وغادي يبدا يتعطل شويه. عندنا 16 جيجا في ستوكاج والواي فاي بلوتوث داكشي كاين، ما عدا 4 جي ما كاينش 4 جي، كاين جوست 3 جي بلس هي اخر ما كاين. من غير هادشي عندنا الكاميرا غادي نجربها دابا. فوالا داك الكارطونه فوكس وي نحط لا فوتو كتبان مزيانه يعني بارابور لو بري ديال هاد التليفون. الكاميرا مناسبه جدا. عندنا هنايا لي مود كابتور، عندنا لو مود بروفيسيونيل غادي نعرفوه اللي كيخدموا به. عندنا مود بوتي فاسيال ما نحتاجش نشرح هادشي حيت ديجا باين شنو كيدير. عندنا مود نوي، مود بانوراما اي لارج سيلفي. دو بلس عندنا هنايا لو مود HDR اللي كيخلي لي كولور يبانو بلوس اون في. عندنا لي لين ديريكتريس نيفو، هذاك يحاول يعطيك التصوير، يخلي التصوير كيقول لك واش التصويره مصوره مقاده ولا لا. وعندنا الغوتارداتور، كابتور افيك ان جيست و كليشي سورير و كابتور دو توش، سي تو. والكاميرا فرونتال دو 5 ميجا بكسل اللي مزيانه على حسب التجربه ديالي. عندنا كابتور بوصول كاين، ولكن جو كرو ماشي كلكم كتحتاجوه. وعندنا كابتور جيروسكوب، ولكن على حسب التجربه ديالي معاه ماشي بريسي حتى هو. كيبقى اللي ما كيعرفش هذا الجيروسكوب هو واحد الكابتور اللي كيخلي كيعرف التليفون فين كيشوف. مثلا غادي نوريكم مثلا بار ان فيديو سور يوتيوب. ديزولي juste un exemple. Par exemple, vous voyez فاش كتحرك التليفون كيتحرك معك التليفون، ولكن جوست ان موفمون كيتخربق كلشي. يعني الا درتي غير بحال هكا هو كيتلف في الاتجاه اللي كنتي كتشوف فيه. وهذه ماشي مزيانش، هادشي مزيانش بحال هكا. دو بلس الكاليتي الكبيره اللي كيشوف هذا التليفون هي 27 بكسل. بون كيف ما قلت هذاك الشيء مناسب لو بري ديالو. كاين اون ابليكاسيون ايسي الكونجيلاتور اللي فاش كتدخل لها اون ابليكاسيون كتليبري لك لا رام. باغ اكزومبل هنايا عندنا ندير انا جوجل بلاي ماسنجر، هذه حيتاش ما خدماتش ولي سيرفيس ديال سيرفيس كير. المهم فاش كتحيد لابليكاسيون بحال كتقول تكونجيلا فوالا وكتنقص لك لا رام.
عندنا هنايا فون ديكرون ديناميك كتبقى تبدل ماشي ديناميك كتبقى كيبدل لك فون ديكرون هادي مع سميتو مع لي زابليكاسيون ديال التليفون. من غير هادشي عندنا لي زاكسيون كيف ما وريتكم في الشاومي ريدمي 5 كانوا عندنا بحال هادشي حتى في انفينيكس كاينين. عندنا باغ اكزومبل ابويي دو فوا بور ريفيي لو تيليفون باش كيكون صورت ولا verrouillé, deux clics, les verrouiller, et puis l'empreinte. Démarrage rapide, redémarrez rapidement votre appareil en faisant des gestes spécifiques avec votre doigt sur l'écran éteint. Par exemple, on dirait la caméra, l'appareil photo. Je réponds le téléphone déjà verrouillé, par exemple un C, on y trouve directement la cam. Mode à une main, faites glisser à gauche ou à droite de la touche accueil pour basculer en mode à une seule main. Voilà. يعني التليفون كتقدر تخدم به بيد وحده مثلا. سيبوزون كنتي يدك اليسرى مثلا ديجا عامره تقدر تخدم بار une seule main. Ferme هنا. Prendre une capture d'écran à 3 mains, à 3 doigts. Même forte. Prendre le déverrouillage, passer la paume des mains sur l'écran pour déverrouiller le téléphone. ما غاديش نخدمها دابا مي فوالا باين شنو كدير هاد l'option. Ou puis on a la dernière option هي rendre l'appel ou l'alarme silencieux en tournant le téléphone. Par exemple يكون معايا شي واحد juste غتورني التليفون بحال هكا وغادي يسكت غادي تورنا vers silencieux. هادشي اللي عندنا في هاد الانفينيكس. Si vous voulez par exemple نجرب دي زابليكاسيون ونحاولوا نوصلوا بالهاتف لي ليميت ديالو